Hello les amis, aujourd'hui vidéo جديدة فيديو هنايا في القناة ديالي على vous l'attendiez كنتو كتسناوها avec impatience. شحال نتوما كتقولوا لي دغيا الروتين كيفاش كتعتني بشعرك. بزاف الاسئله على شعري، على الاكستنشنز، على بزاف الحوايج. دونك اليوم هاد الفيديو غتخص بالشعر. بارك علينا من المكياج، بارك علينا من لي سوان، نهتموا شويه دابا بشعرنا. وانا غادي نوريكم كيفاش كنهتم بشعري وكيفاش حولت شعري من واحد الشعر اللي متضرر بقوه السبايا، بقوه لي ديكولوراسيون، حيتاش كنت شقراء، كان شعري صفر ورديته بغا. وراكم عارفين بلي فاش كنردو الشعر اشقر كيتهلك لينا. دونك فوالا كيفاش حولت شعري من شعر كتير دامج لواحد الشعر اللي الحمد لله en pleine santé, قوي، لامع. دونك فوالا جيسبر هاد لا فيديو تعجبكم. سي سي الكا ما تنساوش عاوتاني تخليو لي اللايكات ديالكم من التحت وديروا سبسكرايب للقناه الى اول مره طيحوا على لا فيديو ديالي ومازال ما شاركتوش ليها. دونك فوالا سي بارتي ندوزو نيشان لا فيديو. كيما كتشوفوا حاطه واحد لا بيتيت بوكس اللي دايره فيها لي برودوي اللي انا كنستعمل شعري. ولكن قبل ما نوريكم البرودكت غادي نهضر لكم شويه على الاكستنشنز، على لي زيكستنسيون، على الشعر اللي انايا ملصقه. حيت راكم عارفين هذا ماشي هو شعري كامل، شعري انايا هو هذا فريمون راه قصيور كيوصل حد لهنا، الحمد لله راه طوال شويه. وهذا الشيء كامل اللي كتشوفوا هنايا سي دي زيكستنسيون. دونك فوالا الوغ لي زيكستنسيون ديالي راه غادي تلقاو اون فيديو خاصه بلي زيكستنسيون، كيفاش ركبتهم، كيفاش كيتركبوا، شنو هو الناس لي زيكستنسيون ديالهم اللي انا دايره في ديك لا فيديو. كنت درت ان فلوغ اون فيت خاص بلي زيكستنسيون، مشيت وريتكم في الكوافير ديالي كيفاش قادهم ليا. الوغ انايا لي زيكستنسيون ديالي صايبتهم في فاس عند لو صالون ان جي ميك اب ارتست اللي غادي نخلي لكم لي كوردوني ديالو لتحت في صندوق الوصف. و لو كوافير ديالي هو امين. دونك الا مشيتو تما سولوا على امين، هو اللي صايبهم ليا. و سي دي زيكستنسيون فيت هذا الشعر 100% طبيعي. سي وحده اللي شعرها كان طويل اللي بغات تبيعو قصاتو و كيعاودوا يقادوه، كيتريتيوه، كيحيدوا منه اي ضرر، كيزيدوا يقويوه اكسيتيرا، ومن بعد تيبيعوه از ان اكستنشنز بحال هكا كيما انا دايره. الاكستنشنز ولا لي زيكستنسيون عندهم بزاف الانواع، كاين لي زاديزيف، كاين اللي بالكولا، كاين اللي بالخيط اكسيتيرا. انا دايرهم بريسيون افوا، كيتركب واحد الخويتم بحال واحد الخاتم بالحديد، ومن داك الخاتم بالحديد كيتزير هكا ببانس. وانا بعدا كتجيني هذه هي الطريقه اللي غتخلي شعركم ما يطيحش، الطريقه اللي بسيطه، الطريقه اللي فريندلي حتى للشعر، ما غاديش تضرر لكم الشعر ديالكم، ما غاديش تطيح لكم شعركم اكسترا. انا دابا راه من اكتوبر وانا كنديرهم، راه تبارك الله من اكتوبر وانا دايرهم كل شهرين ولا 3 شهور تقريبا. كنمشي نرجع عند امين باش يعاود يطلعوا مليح حيت الشعر طوال. دونك اوتوماتيكمون لي زانو تيبقاو غاديين تينزلوا، وكنمشي عنده باش يعاود يطلعهم ليا ويقاد ليا. وسوا نقص الفوليوم سوا كنزيد الفوليوم على حسب انايا والاراده ديالي شنو كنبغي. الو كتقولوا لي واش هاد الشعر هذا الاصطناعي ولا هاد لي زيكستنسيون اللي نتيا دايره واش كتقدي تعومي بهم، واش كتقدي تدوشي بهم. الوغ فاش كديروا لي زيكستنسيون هكا فاش كيكون الشعر طبيعي 100%، وبيان سور هو راه كيكون شويه غالي على الشعر الاخر اللي ما كيكونش طبيعي، كديروا به بحال شعركم، كتنساو بلي راه سي دي زيكستنسيون، بلي راه ماشي شعركم الطبيعي. انا والله الا شي مرات فريمون كنسى بلي راني مركبه دي زيكستنسيون. كديروا بهم اللي بغيتو، تقدروا تصبغوهم، تقدروا تقطعوهم، تقدروا تدوشوا بهم، تمشيو بهم للبحر، كلشي. ولي برودوي اللي كنتو كتستعملوا شعركم الطبيعي كتستعملوه حتى لي زيكستنسيون نفس الحاجه. و اوسي كتسولوني واش دوك لي زانو ما كيتحلوش وما كيطيحوش ليك. الوغ وي، الوغ فاش تكونوا كديروا هكا لي زانو ما مسدودين لا بكولا لا بشالور لا بكيراتين لا حتى شي حاجه، مسدودين غير بانس هكا مزيره. دونك الا بغيتو تقدروا تعاودوا تحلوهم بوحدكم في الدار، شي واحد يحلهم لكم بالبانس ويتحلوا. واحد لو بوين نيجاتيف اللي انا الصراحه تعلمت نتعود به هو انكم ما خصكمش ديروا زيت في الكران ديالكم هنايا. علاش؟ حيتاش لي زانو تيزلقوا، حيتاش ما شادينش بلاكول ولا شي حاجه، شادين غير بالبريسيون، غير حنايا مزيرينهم هكا باليد. دونك الا درتي الزيت ولا الا درتي شي ماسك في الفروه ديالك اللي رطب لك الزغبه ديالك الناتوريل، وداك لانو غادي يزلق وغادي طيح لك لاميش. عاوتاني الا كنتو كتمشطوا شعركم خاصكم تمشطوا شعركم غير بشويه، ماشي داك الجرد اصلا داك الجرد ما مزيانش حتى الشعر ديالكم الطبيعي عساك لي زيكستنسيون. دونك فوالا كنمشطوا بطريقه اللي سلسه واللي فريمون غير خفيفه. سينو الا جيتو وجريتو هكا الشعره راه اوتوماتيكمون غادي تطيح.
هما ils ne sont pas fragiles ماشي كنقول لكم هادشي صافي راه الا درتو هكا صافي غادي يطيحوا با دو تو غير هو pour le quotidien pour éviter انهم يطيحوا لكم تردوا هكا البال كديروا معاهم هكا شويه البال حتى مع شعركم نيت الطبيعي راه ما كنجيوش نتفوا سينو كلكم غادي تنتفوا. لو ترويزيام تروك هي واش كيطيحوا لينا واش خصنا اشاك نمشيو نعاودو نخلصوا. الوغ انايا مون كوافير فاش كنمشي عنده كندير عنده ان بروشينغ و كيدير لي ان رومبليساج كيلصقهم ليا على حساب الا كانوا شي وحدين هكا غير قصار اي صغار طاحوا لي 2 3 ميش 4 ميش كيعاود يلصقهم ليا بيان سور هذا سان سيرفيس اللي كيدخل مع لا بوست تاع لي زيكستونسيون. سينو الا كانوا فريمون طاحوا كتار كنخلصوا واحد 150 حتى 200 درهم. المهم نتوما الكوافير ديالكم انا امين متفاهمه معاه واشاك وصراحه كيدير فريمون دو بون بري والناس اللي فاس سيروا عند امين باسكو لي جينيال وعاوتاني راه على حساب لي كوافير وعلى حساب لي طاريف. انايا الشعر ديالي هادشي كامل اللي كتشوفوه هنايا تقام عليا بكثر من 4000 درهم. المره الاولى طاح عليا ب 4000 درهم الشعر حيتاش اون فيت كتشريو الشعر اللي يكوت شير حيتاش هذا شعر طبيعي اللي ما عمرو ما تصبغ اللي قوي اللي اون بون سونتي دو فريمون كتشريوه بالثمن. شريتو ولصقتو كلشي كان طاح عليا ب 4000 درهم ورجعت عند امين 2 موا ابري باش يزيد ليا في الفوليوم. دونك عاود شريت الشعر مي ما كانش تقام عليا فريمون غالي بزاف كانت تقام عليا بواحد 1000 ولا 700 بحال هكا وفريمون زدنا غير تبقى هنايا اللي خلاني يكون عندي كاع هكا الفوليوم وفريمون يجبني الحال بزاف. الو انا واحد الوقيته غتقولوا لي ايوا لا حيديهم كيخنقوا لك شعرك خلي شعرك طبيعي طوال اكسترا. الوغ يفو سافوار كو انا كحماق على شونجمون دو لوك وكان ديما كترشخ لي على شعري قصير ديما كيطول كنقصو كنقصو ودابا رشقات ليا فريمون يا كلكو موا على الشعر طويل بحال هكا اونيتمون نهار ما كانش اللي بقى يتسنى ويبقى عليه بالزيوت وداكشي ديما جو شوازي الصراحه لا فاسيليتي دوكو مشيت ودرت لي زيكستونسيون صراحه جو سوي ايبر كونطون دو لي افوار فيت ومازال ما باغاش نحيدهم واخا بزاف الناس دو مون انطوراج كيقولوا لي لا بالشعر قصير حسن مي انا بيرسونيلمون جو مو بريفير كوم سا وكيعجبني راسي بحال هكا و فوالا جو سوي تري كونطون دي زيكستونسيون ما ضروش ليا شعري بحال ما دايروهمش ان فيت بحال فريمون هذا شعري الطبيعي. دوكو فوالا جو بونس كو سو جوب سي لا ماجوريتي د الاسئله اللي كانوا كيرجعوا على لي زيكستونسيون ديالي و الا كان مازال عندكم شي سؤال وما جاوبتش عليه ما تنساوش تخليوه ليا في لي كومونتير ça me fera hyper plaisir d'y répondre. Donc voilà دابا غادي ندوزو لا بارتي الثانيه الفيديو اللي غادي نوريكم فيها لي برودوي ولا البرودكتس ولا المنتوجات اللي كنستعمل في شعري باش نعتني به باش يكون ديما هكا رطب وزوين وبغيون اكسترا غادي نبدا بالبرودكتس اللي انا كنستعمل في الدوش. والصراحه في الدوش ما كنمرضش راسي ما كنديرش 1000 مليون حاجه كونتريرمون داكشي اللي كنت كندير شحال هادي وليت جو ريست تري سامبل سورتو باسكو كنت مولفه كنستعمل دي برودوي فاش جيت المغرب ما باقيش لقيتهم. دونك فوالا في الدوش ما كنديرش كيك شوز دو فامو. بون كنغسل شعري بشامبوان. الحاجه النصيحه اللي نقدر نعطيكم هي انكم ديما تغسلوا بان شامبوان كي سان سولفات لان هنايا في المغرب فاش كنلقاهم سوا كيكونوا ترو شير ولا سوا ما كنلقاهمش ولا مي هاد اليامات جي تيستي بونتين وجي تيستي هاد لو شامبوان هذا تاع الترا دو غارنيي راه كاين في مرجان وقيلا داير شي 22 درهم ولا il est pas cher داير بحال هكا. هذا شامبو حمام زيت فريمون زوين واختاريته هو باسكو هاد اليامات بالبرد كينوضوا عندي شويه القشره ما حدناش جبنا في الموضوع هذا تاع القشره فاش تشوفوها عندكم خاصكم تفهموا علاش كاينه واش باسكو ما جاش معكم الشامبوان واش حيتاش نتوما كديروا ان برودوي اللي ما تيجيش مع شعركم من غير الشامبوان واش حيتاش الفروه ديال الراس ديالكم تالمون الي ديسيشي كو تتقشر واش القشره عندها بزاف تاع الاسباب. انا فاش قلبت لقيت بلي السبب ديال القشره اللي عندي في الفروه ديال الراس ديالي السبب ديالها هو لو ديسيشمون بالبرد اون فيت الفروه ديال راسي ولات ناشفه ساشون كو انايا عندي شعر نورمالمون زيتي هنا عندي اويلي مي هاد الايامات بالبرد وقيله بشونجمون كليماتيك وشونجمون تاع الماء اكسيتيرا ولا فريمون عندي لو كوير شيفولو تري سيك اللي كيجدي ليا شي مرات الحكه وكيدير ليا القشره. دونك انايا جو ريشيرش دونك انا بديت كندير ان فيت دي شامبوان اللي ما يكونوش ترو باغريسيف واخا كاملين هادو فيهم مالوغوزمون السولفات واللي يكونوا كيزيدوا فحال واحد لاكوش ديغراتاسيون ما يكونش تنشف ليا الفروات الراس ديالي. جربت بونتين الصراحه كان غزال وكنجرب حاجه اخرى عاوتاني ودوكو داكشي علاش خديت هذا الترا دو ديال غارنيي حمام زيت cheveux fragiles a tendance à tomber c'est pas mon cas mais قلت cheveux fragiles سبونس يقدر يجي معايا سورتو قلت حمام زيت غيكون غني بالزيت ولا شي حاجه بحال هكا وصراحه جربته مزيان من نهار جربته باقا فيا مالوغوزمون شويه القشره كتجيني في هاد الجهه هادي بالضبط مي بشويه ولات كتمشي و اوسي الحاجه اللي كندير ضد القشره هي خل
التفاح وما جبتوش معايا مي كوميم غادي نهضر لكم عليه. فاش تكون عندكم القشره غتاخذوا خل التفاح غديروا في ان بشيت اللي ما كيقدش على الريحه ديالو غيزيد مع شويه الماء وكي تساليو من الدوش غادي تبشيتي وغادي فريمون ترشوه على كاع الفروه د الراس ديالكم هنا بحال غتشققوا به وغتخليوه غتمسحوا شعركم وغتشوفوا باللي كاين شي صوت بيزار شي شي دبانه وغتشوفوا باللي نهار على نهار ما غاديش تبقى فيكم كاع القشره. خل التفاح فريمون شي حاجه اللي زوينه بزاف للشعر حيتاش الغيغول لو بي اش وكيخلي ما تبقاش القشره الشعر كيولي سوايو كيولي كيطوال اكسترا فريمون زوين بزاف. خل التفاح وحريقته خانزه ولكن ما كتبقاش اون فوا شعركم تينشف راه كتمشي الريحه. مورا الشامبوان كيجي مرحله لابري شامبوان لو ماسك. انا ما كنديش ابري شامبوان حيت كيجيني ما كيليق له والو كندوز ديريكتومون للماسك. و الوغ الماسك اللي كندير دوبوي 2 ans تقريبا هو هذا لو ميراكل مويست ديال اوسي. هذا راه معروف كنت ديجا هضرت لكم عليه في اول روتين وثاني روتين كابيلير. الوغ اشاك فوا كنوري لكم باسكو فريمون ما تنبدلوش ومالوغوزمون لا مارك اوسي ما عندناش في المغرب دونك فريمون هذا كنت كيسه لي كنبدل شويه اشاك فوا حيت ما نقدرش نعيش بلا به. الصراحه زوين بزاف هذا الماسك وقلت ما تعرف لقاش شي برودوي تيشبه ليه واحد الشي شويه ما تعرف يكون كيدير ليه هي شويه بحالو. وشفت بزاف ديال الناس كيهضروا على هذا وبزاف ديال لي زابونيني تهضروا لي عليه. هو 3 minutes miracle بحال اوسي نفس السميه مي هاد المره ديال بونتين. والصراحه هذا كيقرب بزاف ديال اوسي غير اوسي كيبقى كتبقاي تحسي به في شعرك مورا الدوش وهذا اون فوا كديري الماء كيمشي ولكن كتبقى ديك الرطوبيه. دونك الصراحه فاش غيسالي ليا اوسي ما غاديش نحير باسكو غادي نستعمل هذا 3 minutes miracle ديال بونتين والثمن ديالو راه مناسب. تقدروا تلقايوه فين ما مرجان اسليمه كارفور اسواق السلام فين ما مشيتو غادي تلقاوه. بونتين راه ماركه اللي معروفه بزاف الناس تهضروا عليها وزوينه وهذا راه بتجربه البنات الا كيعجبكم ديال اوسي ولا بغيتو تجربوا ديال اوسي وما لقيتوش عليكم بهذا. ابخي يقدر ما يجيش معكم تقدر الحاجه اللي تجي معايا ما تجيش معكم مي بون تيستي وما خاسرين والو. الثمن ديالو دار مناسب بقى داير اونتر 40 و 50 درهم ما تيفوتاش. فوالا هادشي فريمون اللي كندير في الدوش. دونك دابا ابخي الدوش شنو كندير ضروري نرطب الشعر ديالي بشي حاجه. الوغ عندي بور سا دو تروك ان تروك ناتوريل و ان تروك ماشي ناتوريل تو سامبلومون. الوغ لو تروك ناتوريل اللي كندير هي زيت الكوكو لويل دو كوكو. سي نويل اللي كنت ديما تنرطب بها شعري. كندير هكا بحال شي سيروم اوليو باش نشري سيروم فيه السيليكون وداكشي كندير ويل دو كوكو كندير نقيطه كنسخنها هكا في يديا وكندير بحال هكا. جي اريتي دو لا ميتر من نهار صبغت شعري بالاحمر اللي ما تيبان لكمش مزيان على كاميرا مي من نهار صبغت شعري جي اريتي دو لوتيليزي. علاش؟ حيتاش لويل دو كوكو و لو لي دو كوكو معروفه بهم انهم كيحيدوا الصبغه من الشعر. en fait ils font dégorger la coloration وكيحيدوا لكم الصباغه وانا سي با سكو جو ريشيرش باغا فريمون نخلي الصباغه في شعري لو بلو لونطون بوسيبل باش ما نبقاش اشاك فوا كنصبغ. دوكو بور سا جي اريتي دوتيليزي الزيت ولكن بدلتها بواحد بديل الزيت كيتباع في مرجان حتى هو اللي هو هذا تاع لوريال. اختاريت هذا في عمري تيستيتو الصراحه شفتو حمر وقلت غيجي مع شعري الحمر صراحه هادشي اللي جذبني ليه ولكن فريمون زوين. الوغ سميتو كولور فيف اويل ريبليسمنت بديل الزيت كولور فيف ديال السيف لوريال زوين وكيما كيقولوا راه بصح بديل الزيت هو راه كيجي هكا على شكل كريم كديروا شويه في شعركم كتسخنوا هكا في يديكم وكديروا هكا ليجيرمون كتمكن انها تغدي لكم الشعر. الوغ انا هذه نقدر نديرها حتى 5 المرات في النهار حتى ما نشوفها كندير شويه دابا عاد درتها ما غاديش نعاود نديرها مي في الصباح كنمشي شعري تنديرها بالليل تنمشي شعري كنديرها او كور دو لا جورني بانت ليا تمشي نديرها شحال ما قديتو تغديو وتيدغاتيو فو شوفي راه مزيان. هذه باش زوين فيها سكو ما كتزيدش لكم الشعر ديالكم كديروا نوازيت غير صغيره كديروا منها غير شويه كتغدي لكم الشعر وتقدروا ديروا بزاف المرات في النهار. داكشي باش عجبتني و سورتو الا كان عندكم الشعر متضرر ولا متقصف ولا ناشف شي شويه ولا كتفو ريشيرشي دلا بريونس اهم حاجه لي في والدراري اوسي الا كنتو نيت كتشوفوا هاد لا فيديو كيهمكم شعركم وكيهمكم المظهر ديال شعركم ليدغاتاسيون ديال الشعر ترطيب الشعر ضروري كيما كان ادغاتيو لو كور ديالنا بشري بالماء
كيما كنغطيو لابو ديالنا بون كريم هيدراتونط نطبو كنغطيو شعرنا حتى هو بون كريم سبيسيال ديال الشعر. دونك فوالا البنات ماشي بالضروره تاخذوا هذه، انا هذه خديتها علاش حيتاش خصيصه للشعر اللي كولوري، مي كاينين بزاف في المارشي وبزاف باثمنه، كاين اللي طالع كاين اللي نازل. اوسي لا كريم ديال كيغاستاس هي كانت توارك مالوغمون ما كنلقاهاش هنايا في المغرب، ما عرفتش منين نمشي ناخذها، وكان جو مو تورن فيغ هادو اللي كيكون الثمن ديالهم مناسب وكنلقاوهم في كاع لي غران سيرفاس. الوغ ابري ما كندير هذيك لا كريم بالليل وانيكمون بالليل كنزيد اون غوت ديال سيروم على شعري من الفوق باش نزيد ليه اون كوش ديدغاتاسيون باش الليل كامل هو تيشرب فيها. هاد السيروم انا اللي كنستعمل سان سيروم اللي خديته من عند ناريمان كوزميتيكس، لا مارك اللي معروفه بزاف وديما صراحه كنهضر لكم عليها، سورتو السيروم ديال الوجه والسيروم ديال الشعر. وعلاش هذا بالضبط وماشي بواحد اخر؟ حيتاش هذا مصايب غير بزيت ارغان، زيت اللي هي طبيعيه ما فيها حتى شي محافظ، ما فيهاش زيوت سيليكونيه اكسترا اكسترا. و سورتو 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 اشنو اللي خلاني نختار هذا بالضبط هو ريحه العود اللي فيه. او ماي جاد كاع الناس اللي يزال لهم ريحه العود دوك لي زودور اورينتال وداكشي راه غتسطاو على هذا. عرفتي ان بور بونور فاش شعرك نهار كامل كتشمي فيه ريحه العود. غزال غزال غزال. دوكو فوالا هادشي اللي كندير مورا الدوش، فريمون غيان دو تري تري اكسترافاغون. كنرطب شعري في الدوش. اوسي ان ماسك ضروري نختشم من هذا. و دابا غادي نرجعوا قبل من الدوش فاش كنكون الويكاند راشقه ليا وكنبغي نتهلا في شعري ونبغي ندير ليه ان ماسك اكسيتيرا. الو سوا كندير ان بان دويل مي اونيكمون هنايا حيت ندير لي زيكستونسيون ما خاصنيش ندير الفوق سينو غيهبطوا ليا لي زانو. بان دويل راه كديروا الزيت اللي بغيتو. الا بغيتو نوريكم الخلائط تاع الزيوت اللي انا كندير زيت الكوكو، زيت الموطار، زيت الخروع اكسترا. ديت لو مو اون كومونتير نقدر ندير لكم هكا مره وصفات طبيعيه اللي كندير شعري وجهي. سينو فاش ما كتكونش راشقه ليا كنبغي ندير فريمون شي حاجه هكا فيت حيت انا شويه معكازه فهادشي تاع الوصفات الطبيعيه ايتو. جو مو روتورن فيغ شي حاجه اللي نقدروا نشريو وكتبقى عندنا ديما. الوغ اول حاجه هي الهير مايونيز اللي هي هذه تاع اورغانيكس، راه معروفه بزاف. هاد الهير مايونيز كاين بزاف اللي ما جاتش معاه، انا جات معايا من داكشي رفيع. سي واحد الماسك اللي كديروه قبل ما تدخلوا الدوشو بحال المايونيز، كيغطي لكم الشعر، كيردو رطب، كيردو ليس اكسيتيرا. بدا انا هادشي اللي كيدير ليا. انا هذا عندي الحك الصغير خديته من فيرجين ميغا ستور ب 49 درهم، مش شحال هادي بصراحه باقي عندي والله الا باقي فيه. هانتوما ما عرفتي فريمون ديما كنديرو باقي فيه اكثر من النص، وقيلا خديته من سبتمبر، قيلا من سبتمبر هو عندي والله الا راه باقي. وكنستعملو اوسي فاش كنبغي ندير داك ويت هير لوك، فاش كنبغي داك لو لوك اللي كيكون الشعر هو راه ناشف ولا كيبان فازك اللي كيكون هكا بوكلي اكسيتيرا، كنستعمل هادي. ولا بغيتو نوريكم داك لو لوك عاوتاني قولوا لي اون كومونتير. ايوا صافي. و سينو فاش كنبغي نبدل كنستعمل هاد النوع هذا من الماسكات اللي كنت كناخذ من سيفورا، كانوا كيصيفطوهم ليا. ما بقاوليش بزاف، كانوا بقاولي شي 6 بحال هادو. هذا ماسك ديال الكوكو اون فيت كاينه بلاصه فيها بحال واحد البوني بحال واحد لا شارلوت بالبلاستيك، وهاد البلاصه هذه اللي فيها الماسك كتشدو كديروا داك البوني اللي عاطينكم هنايا وكتباتوا به الليل كامل. هذا كما قلت لكم هذا الابيض هذا ديال الكوكو اللي ينوري و il répare. دونك فوالا هادو في سيفورا دايرين عليه 6 يورو جو بونس، حاجه بحال هكا زوينين بزاف وكاينين بزاف. كاين ديال الشعر المتقصف، الشعر اللي كيطيح، كاين اللي الشعر اللي ملون اللي فيه كولوراسيون اكسترا. فريمون كاينين بزاف وزوينين، جربتهم صراحه تيعجبوني. وبور الناس اللي مكازات بزاف بحالي والله الا هادو اللي كيليقوا بزاف. كانت هذه هي الروتين ديال شعري، هادشي اللي كنستعمل في شعري. كما شفتوا فريمون ما كنديرش بزاف تاع الحوايج، والحاجه اللي فريمون نقدر ننصحكم بها هي انكم ما تكثروش بزاف تاع لي برودوي على شعركم باش تخليوه كمان يرتاح شي شويه، وما نديروش ليه بزاف تاع لي برودوي شيميك حيت دوك لي برودوي شيميك يقدروا يعاونوكم، ولكن الا كثرتوا منهم يقدروا كمان يخرجوا على لا سونتي ديال شعركم. دونك فوالا كانت هذه هي الفيديو، جيسبر تكون عجبتكم، جيسبر نكون فدتكم. كما كتشوفوا شعري راه ما كنديرش ليه ميلي اون شوز، الروتين ديالي بسيطه سامبل. هادشي كامل اللي وريتكم تقدروا تلقاوه تري فاسيلمون. راه قلت لكم بحال الشامبوان ابري شامبوان داكشي راه في مرجان ولا باثمنه جد مناسبه. الزيوت وداكشي راه كاملين عندنا زيوت في الدار نقدروا نديروا لهم فريمون. راه شفتوا انايا انسانه اللي ما عنديش ما كثر التعقدات، سورتو كنعكز. دونك فوالا
جيسبر هاد الفيديو تكون عجبتكم. الى نيت بصح عجبتكم خليو لي اللايكات لتحت باش تشجعوني باش نعرف بلي نوع هذاك الفيديو تعجبكم، وشاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش لها. دوكم فو دي زنورم بيزو ونتلاقاو تري فيت ان شاء الله في نوفيل فيديو هنايا سور لا شين ديالي. دوكو بسلامه، بيزوات.